بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلقون ومن الناس من يشتري لهو الحديث يضل عن سبيل الله بغير علم ويتقنها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تطلى عليه آياتنا ولا مستكبرا كأن لم يسمعها كأن فيه ذنيه بقرا فبشره بعذاب أليم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسيا تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فانبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ولقد آتينا لقمان الحكمة أن يشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غنيا حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك من الله إن الشرك لظلم عظيم ووصي الإنسان بوالديه حملته أمه وعنا على وهنه وفصاله في عامين أن يشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن وجاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تضعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إليه ثم إلي مرجعكم فونبعكم بما كنتم تعملون يا بني إلا أن تكم اثقال حبة من خرد فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى للمنكر واصبر على ما أصابك إلا ذلك من عزم الأمور ولا تصحر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور وقصد في مشيك وغضد من صوتك إن أنكر الأصلاة لصوت الحمير فلم تر أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه أباءنا أو لو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعين ومن يسلم فاجهه إلى الله لا يقولون الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد ولو أن ما في الأرض من شدرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفذت كلمات الله إن الله عزيز حكيم ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير ألم تر أن الله يغلج الليل في النهار ويغلج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى عجل مسمى وأن الله بما تعملون قبير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون بيدونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور وإذا غشيهم موجو كفر لدعم الله مغلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن والده ولا مولود هو جاذ عن والده شيئا إن بعد الله حق فلا تبرنكم الحياة الدنيا ولا يبرنكم بالله الغرور إن الله عيده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب وداء وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير